وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. نعم ما شاء الله. أيوة جدا. وما يستوي البحران وما يستوي البحران وما يستوي البحران وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. ما شاء الله. نعم. أيوة. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. نعم ما شاء الله. أيوة جدا. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. ما شاء الله. بارك الله.